السلام عليكم، شباب، كيف حالكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد، مقطع جديد. طبعا اعلم اليوتيوبر الجداد كيف بيحطوا الوصف بالرابط، عفوا الرابط بالوصف. فوت على اليوتيوب مثلا، فوت حط على قناة، اي قناة، اي فيديو بدك اياه، حط على هذا مثلا، حط هيك، حط على مشاركة جنب ال dislike، في هان نسخ رابط، حط عليه بيطلع لك تم النسخ. تطلع عن الفيديو، بدك تنزل المقطع مثلا على اليوتيوب او اي مكان، بتفوت تحط هذا، بدك تنزله، بدك تنزله، تحط هيك، هيك تكتب العنوان اللي بدك اياه مثلا، هاي هيك التالي. بتحط هيك، ضلك كابس على المحل ما بدك تكتب، بيطلع لك لصق، حط لصق، بيطلع لك الرابط، واكتب زي ما بدك، شو ما بدك انت، مثلا اكتب هيك اي اشي بدك اياه اكتبه، واعمل هيك، واعمل عد اضغط السهم الازرق اللي فوق، بينزل على الفيديو على القناة زي هيك. هاي هاد قاعد بينزل مثلا، شايفين هيك نزل خلص، بتصير تشوف الناس. هاي بدي احذفه انا هيك خلص. يا ريت يعجبكم الفيديو، بس سلام.